Donc, obligatoirement, avant de continuer, donc je dois vous donner l'aperçu très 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 important avant de dimensionner. Le réseau d'assainissement, c'est quelques notions théoriques que vous devez obligatoirement maîtriser, ce qu'on appelle les regards. إذا لاحظوا معايا هاد لي روغار هادو، لاحظوا معايا لامبلونطاسيون ديالو. إذا لي روغار تامبلونطاو هنا، فوق نوتخ روغار تامبلونطاو هنا، تامبلونطاو هنا. فوالا. إذا لي روغار جينيرالمون كيتامبلونطاو. إذا هنا كاين واحد لاستيس باش نوريكم. إذا هنا نكليك هنا ويندوز سهم. فوالا. غادي نمشيو نجبد التكست ديالي فيشي تكست. اذا هاد لي روغار هما هادو. اذا هاد لي روغار تيتامبلونطاو في شاك شونجمون دو ديريكسيون. يعني ملي غادي تبغي تدور القادوس ديالك tu dois implanter un regard de visite comme ça. Chaque changement de direction, voilà, c'est un changement de direction, ce qu'on appelle confluence entre deux canalisations, التقاء ما بين deux canalisations. ou bien تنديروه في la confluence entre deux axes. هذا axe ديال الطريق، هذا axe ديال الطريق، confluence entre deux axes. كنديروه ايضا في chaque changement de pente. ملي كتغير ليا لا بونت، مثلا تغير ليا لا بونت، نكون انا مثلا غادي في القادوس ديالي هكا، شويه غتغير ليا لا بونت تولي هكا. اذا هنا اوبليغاتوارمون غير خصني الروغار دو فيزيت. فوالا. دونك ايضا لي زوتر كا اللي تيخصنا فيهم لي روغار دو فيزيت، انا حاولت انني نديرهم لكم هنا. دونك وي لو فيشي. دونك درت انا ان فيشي هنا كرييتو. فوالا VRT assainissement. très bien. Voilà. اذا les autres cas اللي تيكون فيهم، donc je dois obligatoirement implanter les regards de visite dans les cas suivants. Chaque changement de pente déjà بيناها، chaque changement de direction voilà بيناها. هنا confluence entre deux axes. confluence entre deux axes. ملي كيتلاقاو لنا deux axes اوتوماتيكمون خاصكم تحطوا لي روغار دو فيزيت. اذا كما غتلاحظوا في الفيديوهات الجايين اول حاجه غادي نديروها هما لي روغار دو فيزيت. الوغ لو كا الاخر حتى هو مهم بزاف. مثلا عندي واحد القادوس اللي طويل، ما نخليهش حتى لافان القادوس، لا ضروري ما نهرسو واحد الروغار دو فيزيت. انا كان 40 50 متر تنامبلونطي واحد الروغار. نشوف واش كاين هاد لوكا. فوالا ها هو. اذا هنا ما غيرت لا بونت لا والو، ها روغار. هنا هذا بيان سور كونفليونس، هنايا كونفليونس اونتر بليزيور كوندويت، ماشي غير دو كوندويت. هنا كاين بزاف درنا هاد الروغار. هنا مشيت ما كاين حتى شي حاجه، ولكن في 40 حتى 50 متر. اذا اوبليغاتوارمون امبلونطيت هاد روغار. اذا نشوف شحال هاد المسافه من هنا لهنا، نختار بوليلين، نمشي من هنا لهنا. اوكي اليس اونطري تقريبا واحد 30 متر، تقريبا 30 متر وكثر. اذا هنا درنا 30 متر لان هذا سي ان بروجي زعما كان فيه واحد البيدجي اللي كبير. اما نورمالمون بالنسبه لي زوطر بروجي ف entre 40 et 50 mètres. Mais دائما selon les CPS, le cahier de prescription spéciale. ضروري هو la première des choses que vous devez lire avant le commencement des études. اذا انا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم لو سي بي اس ديال هذا لو بروجي باش تحاولوا انكم تقراوه avant d'entamer la partie dimensionnement sur le logiciel. vous devez maîtriser obligatoirement كاع هاد لي نوسيون اللي كنهضروا عليهم. نوسيون اخرى مازال غادي نهضروا عليها ان شاء الله هي سكون ابل لي شيت. فوالا هنا كيتسموا هادو دي شيت. اذا دي شيت ملي كيكون واحد شونجمون دو بونت اكسيسيف، تيكون واحد لو شونجمون دو بونت كبير، كنديروا سكون ابل دي شيت. فوالا الان très bien. donc voilà دي شيت. دونك هنا ان شاء الله غادي نحاولوا اننا في هاد لا فورماسيون ميتريزيو كاع الامور الاساسيه قبل ما ندخلوا الديمونسيونمون، لان بالنسبه لي تري فاسيل. حاجه اخرى خصنا نعرفوها ان هنا هاد القادوس هذا
sont les collecteurs. Donc هنا حاجة خصنا نعرفوها هما les boîtes de branchement. إذا les boîtes de branchement، إذا أنا كنبرونشي الدار ديالي فوالا des boîtes de branchement. يعني كل دار تكون حداها boîte de branchement. هذا boîte de branchement simple، ممكن نستعمل boîte de branchement double pour بيت ديكونوميزي ونديرها هنا مثلا ندير واحد boîte de branchement هنا مثلا فوالا ونبرونشي فيها وحدة، برونشي هادي وهادي، ممكن هادي وهادي نبرونشيهم في لو ميم روغار. هنا مثلا هادشي كونسيبسيون، دونك هنا على حساب الكونسيبتور. هنا مثلا هنا في هاد لوكا درنا بواط دو برونشمون، هادو كيتسماو لي بواط دو برونشمون سامبل، وكاينين بواط دو برونشمون دوبل، يعني فيهم جوج البلايص ممكن تبرونشي فيهم جوج ديال الديور، ماشي غير ان سول ميزون. هنا هذا il s'agit d'un réseau séparatif. oui c'est un réseau séparatif. donc voilà هنا عندنا مثلا هاد الخضراء هي الكاناليزاسيون. دونك هنا je vais vous montrer. دونك هنا عندنا لي زو usées et les eaux pluviales. دونك لي زو pluviales هما اللي بالخضر، لي زو usées هما اللي بهاد اللون تقريبا احمر. اذا لي زو pluviales هنا فين باين مزيان. اذا فوالا ها هما لي زو pluviales، فوالا ها هما او pluviales. هادو canalisation des eaux pluviales، هادي canalisation des eaux usées. هذا سي ان سيستيم سيباراتيف، كل واحد بلي روغار ديالو ايتترا، لي بوين دو برونشمون. فوالا هنا مالوغوزمون ما كانش عندنا ان بوين دو روجي، دونك اوتوماتيكمون شنو قلنا في البروميير فيديو on doit utiliser ce qu'on appelle la fosse septique. إذن obligatoirement point de rejet إلا كانت كنصيفط les eaux doit être traité dans les stations d'épuration des eaux usées. C'est ça la signification de STEP. Sinon, une fosse septique. Voilà. Donc voilà, هاد لو كور جو في بارطاجي افيك فو اللي غادي نلقاو فيه بلا نضيعو في هاد لابارتي تيوريك، ولكن راه تري امبورطون باش دي فوا في لي زيتود ديالكم، في لي رابور ديتود اللي غتصاوبو ان شاء الله في لي بيرو ديتود. اذا هنا غادي نهضروا على لي سيستيم انيتير كيتسمى ايضا توت تاليغو. شنو هما لي زافونتاج ديالو، شنو هما لي زانكونفينيون. دونك حاولوا انكم تشوفوا هادشي ان شاء الله، اون فا لو ديسكوتي سور لو جروب واتساب. دونك هنا هذا لو ريزو سيباراتيف، لي زافونتاج اي لي زانكونفينيون. هنا لو سيستيم نون كوليكتيف او اللي كيتسمى لو مود انديفيديوال، ملي كتكون عندك مثلا فيلا بوحدك او ايتترا. دونك هنا كنستعملو سكون ابل لي فوس سيبتيك. قبل كنا كنستعملو لي بوي بيردو، لان هادوك لي بوي بيردو كان فيهم لو بروبليم ديال انه كيديرو الرواح بزاف، كيكون فيهم اون بوليسيون دو لونفيرونمون. فوالا دونك هنا لي روغار تنديرهم في لي زانترسيكسيون، في لي كود، في لي زالينيومون دروات. اذا فوالا تري بيان. دونك فوالا هذا سي ان اكزومبل دو روغار دو فيزيت. فوالا كيفاش كيكون. اذا كوم لور نو لانديك كنقولوا روغار دو فيزيت، يعني كيمكننا اننا مثلا نديرو لو كيراج، يعني تنظيف دو ريزو، لو كيراج دي ريزو، كيراج مثلا ديال لو ريزو ديالنا. فوالا تري بيان. دونك هادي بارمي لي زافونتاج ديالو. هنا عندنا سكون ابل لي بوش ديغو، هادو تما كيكونوا في لو ريزو ديالنا، تما خصنا نديرهم لامبلونطاسيون ديالهم ديستيني ا ريكويير لي زوت شوسي. اذا هادو كيكون الهدف ديالهم هو انهم يجمعوا لنا الماء ديال الشتا ديال الشوسي. اذا الماء اللي كيصب في لا شوسي يجي اوتوماتيكمون لهنا، يجي لي بوش ديغو. il doit être sélectif. c'est-à-dire شنو هي sélectif؟ يعني تكون عندهم دي غري. لي غري علاش؟ permettre de retenir les déchets باش ما يكونش عندنا واحد البوشاج، باش ما يكونش عندنا مثلا واحد يعني تسدوا لينا العيون ديال هاد الروغا. فوالا دونك هادو كيتسماو لي بوش ديغو. لوبجيكتيف ديالهم هو يستقبلوا لنا الماء ديال الشوسي. فوالا هنا لي روغار برونشمون. اذا لي روغار برونشمون هادو تيكونوا سيغ لي كوليكتور
اللي كيكون لوبجيكتيف ديالهم هو يديرو دي برونشمون اونتر لي روغار دو فيزيت. يعني انا ملي غنصاوب لي بواط دو برونشمون ديالي ف كتمشي للروغار برونشمون. فوالا هادشي رنا ديجا تريطي دون مانيير بلي اكزوستيف. هنا هضرنا على لا فورميل سوبرفيسيال ولا موديل دو كاكو. قلنا دي بي تيكون en fonction de période de retour او la fréquence ديال لافيرس ديال الحملة. هنا K c'est le coefficient de c'est un coefficient. Alors I c'est la pente du bassin versant. A c'est la superficie du bassin versant en hectares et C c'est le coefficient de ruissellement. On a لكم هاد les paramètres 1 sur I, V sur I, W sur I ou 1 sur U. هاد les paramètres donnés en fonction de coefficient de Montana A et B. إذا هنا غنهضروا على واحد الحاجة مهمة، les coefficients de Montana A et B. هادو مهمين ومهمين بزاف. إذا هاد les coefficients de Montana A et B تنجيبوهم من لي ستاسيون بليفيوميتريك. إذا هادو كنتشراو بالفلوس نورمالمون، ولكن بيتيتر يكونوا شي وحدين بارطاجين سوغ انترنيت اونتر لي زيليمون. إذا هاد لي كوفيسيون دو مونتانا A et B اون فونكسيون كنستخدم حتى في لي روت. بالنسبة للناس اللي تيخدموا لي روت كنستعملوا هاد A، اون utilise A et B. Ce sont les coefficients de Montana كنجيبوهم من لي ستاسيون بليفيوميتريك en fonction de T. كاين coefficient A et B par exemple de période de retour ديال des ans، كاين ديال 50 ans وديال 100 ans etc. ديال 1000 ans etc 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 etc. Donc هاد les coefficients de A et B ils dépendent de la pluviométrie يعني c'est-à-dire les précipitations. Voilà, très bien. Donc voilà, c'est-à-dire les précipitations. Donc هذا هو الكوفيسيون A et B. Très bien, donc on utilise la formule قلت لكم كما من بعد حنا غادي نشوفوا لو كالكول en utilisant Excel. هي لا ميثود اللي كنستعمل انا بيرسونيلمون لان هي لا ميثود اللي كتعطي لي فالور اكزاكت. علاش كنركز معكم على لا تيوري لان كنخدم مانييرمون. فقط الكوفاديس والاوتوكاد غنستعملو seulement pour le dessin. Alors, tu peux utiliser le Covadis. Je vais vous dire la méthode Covadis. Voilà, c'est une méthode n'est pas exacte et ne donne pas de bons résultats. Attention. Donc, on a voir la coefficient de ruissellement, les valeurs d'ELO. Donc, on a la coefficient de ruissellement déjà dans la Libye, fil qui fait dans le premier mois. Très bien. Donc, on a le coefficient d'allongement. On a le débit. Le coefficient d'allongement. دائما خاص لو باسان ديالنا ما يكونش عريض بزاف. ديال الكوفيسيون دالونجمون فوالا لا فورميل ديالو. هنا لاسومبلاج دي باسان لان باسان لانه غيكون لك باسان حدا باسان. هادشي ديجا هضرنا عليه في لو بروميير موا. دونك هنا باسان مثلا مع باسان. دونك هاد الباسان اللي كان تيخوي في لو باسان الاخر كيتسموا دو باسان اون سيري. الا كانوا بجوجهم كيتجمعوا بجوج كانوا حدا بعضياتهم وكيمشيو يخويو في باسان تالت كيتسموا اون باراليل. دونك فوالا لي فورميل باش تنكالكوليو لاسومبلاج دي باسان. هادشي سيل تو بلي حاولوا انكم تقراو ان شاء الله. on va le discuter بما فيه الكفايه. هنا لي كونديسيون دوتو كيراج ايتترا. دونك هادشي كامل ان شاء الله نشوفوه. حاولوا انكم تقراو هاد الكور. و سي فوز افي دي كيسيون ان شاء الله مرحبا بكم في الجروب واتساب. ميرسي.